Les gardiens de but: منير الحجوي ديال بركان، ياسين بونو ديال الهلال السعودي، ومهدي بن عبيد ديال الوداد البيضاوي. Les défenseurs, donc Achraf Hakimi, Paris Saint-Germain, Omar Hilali, l'Espanyol de Barcelone, عندنا عبد القادر ابقار ديال ديبورتيفو الافيس، عندنا عبد الحق عسال RS بركان، عندنا جواد الياميق ديال الوحده السعودي، عندنا اسامه العزوزي ديال بولوني، عندنا ادم ماسينا ديال تورينو، زكريا الوهدي ديال جانك، وعندنا يوسف العمري ديال الرجاء البيضاوي. Milieu de terrain: عز الدين أوناحي باناتينايكوس، بلال خنوس ليستر سيتي، سفيان امرابط فينرباتشي، اسامه ترغالين فينورد روتردام، امير ريتشاردسون فيورنتينا، واسماعيل سيباري PSV اندوفن، براهيم دياز ريال مدريد، الياس بن صغير AS موناكو، سفيان رحيمي العين اماراتي، عندنا مروان سنادي اتلتيك بيلباو، ايوب كهبي اولمبياكوس، يوسف النصيري فينرباتشي، حمزه ايجامان غلاسكو رونجرز، اسام صحراوي ليل فرنسا، وعبد الصمد الزازولي بيتيس سيفي.